إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا واحد الشقة لي سفلية لي مستقلة باب بوحدة، المساحة ديالها 111. الدخلة ديالها مع الدخلة كنلقاو واحد 3 درجات. من بعد كنلقاو الصالون اللي كيجينا بهاد المساحة الكبيرة تبارك الله، كيجينا سباسيون لابياج ديال تيفي. من بعد كنلقاو الحمام الرئيسي، حمام كبير بالبلاكار، بيسباسيون ديال الدوش. الغرفة الأولى بالنعاس، حتى هو كيجينا بالبلاكار والحمام. الحمام حتى هو كيجينا بسباسيون ديال الدوش، حمام كبير حتى هو. الغرفة الثانية، الغرفة الثالثة حتى هي كتجينا بالبلاكار. كوزينة راه ايكيبي. اخوان، هاد الشقة هادي راه سفلية مستقلة اللي المساحة ديالها 111، اللي كتجينا بثلاثة الغرف، جوج الحمامات، صالون، كوزينة الى كل. الثمن ديالها هو 80 مليون. الثمن هذا ان شاء الله راه قابل للنقاش. وشكرا لكم على المشاهدة.